عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب نبقى بخير. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة حلويات شرقية حلوة جدا، وهي الكنافة بالجبنة او الكنافة النابلسية او الكنافة السورية، ليها كذا اسم. وهنبدأ نقول المكونات مع بعض. المقادير بتاعتي: معايا نص كوباية من السمنة، ومعايا يعني زعفران. تمام. بنقعه، يعني بنقع يعني 3-4 حبايات منه في كوباية عشان ادي اللون للكنافة. ومعايا خليط من الجبنة العكاوي والمشلشلة، ومعايا يعني ربع كيلو من الكنافة المجمدة اضرب في الكبة، ومعانا يعني شربات الكنافة، ومعانا معلقتين كبار من السكر البودر. تمام. وطريقة عمل شربات الكنافة انا هسيبها لكم في صندوق الوصف في رابط. تمام. يلا نبدأ مع بعض. هنا باخد يعني هي حبوب الزعفران زي ما انتم شايفينها كده بسيطة، يعني باخد منها جزء بسيط لانه بيبقى مركز، انا مش عايزة كتير. ويعني بحطه في شوية مية لمدة 3 دقايق او 4 دقايق، هو اوريدي بيلون على طول، انا مش عايزة مية كتير. بمجرد ان انا بس بحطه وبلونه يعني وبدوبه شويه كده واسيبه يتنقع. تمام. زي ما احنا شايفين اسيبه شويه اللون يتركز على ما اقلب الكنافه بتاعتي. باجي هنا معايا نص كوبايه السمن ديت، بنزل عليها بربع كيلو، بنزل بيها على ربع كيلو الكنافه زي ما احنا شايفين، حاجه بسيطه. تمام. وباقي حاجه بسيطه في الطبق مش كتير، لاني هحتاج الجزء اللي باقي دوت في الطاسه اللي انا هعمل فيها الكنافه. تمام. انا مش هعملها في الفرن، انا هعملها من البوتاجاز. وخلاص يعني اللون بتاعي يعتبر اتركز اهو بتاع الزعفران زي ما احنا شايفين. ببدا اخد منه شويه شويه ورش برضو على الكنافه. تمام. ده هيديها يعني لون ذهبي حلو. انا ممكن اجيب لون من عند العطار يعني اللي هو البودر اللي هو لونه اورنج، وبيدي لون اورنج عالي جدا. وفي اللي هي الوان الطعام الاورنج ممكن اعملها برضو، لا انا مش عايزه كده. حاجات بسيطه زي ما انتم شايفين ببدا اخدها وهي اللي بنزلها على الكنافه. انا نزلت كل لون الزعفران اللي انا محتاجاه، بنزل بمعلقتين سكر البودر زي ما احنا شايفين. تمام. وابدا اقلب الكنافه بتاعتي في السمن والسكر البودر زي ما احنا شايفين كده بالظبط. لازم ادلكها كلها بحيث ان السكر واللون والسمن يتقلب ويتجانس كله مع الكنافه في وقت واحد اهو. هنا خلاص الكنافه بتاعتي يعني تجانست تماما مع السمن والسكر اللي انا حطيته لها واللون اللي انا حطاه لها. بجيب بعد كده زي ما هنشوف طاسه غير لاصقه، تيفال، جرانيت، ايا كان النوع، بحط فيها السمن زي ما احنا هنشوف كده مع بعض دلوقتي. هنا ده بقية السمن اللي هو ايه كان باقي عندي من النص كوباية، بنزله كله زي ما احنا شايفين كده. تمام. وافرده في الصينية بتاعتي او الطاسة بتاعتي بالكامل. مش مشكلة في ارضيتها كنافة، انا هنزل الكنافة عليها دلوقتي يعني عادي. تمام. وابدأ اجيب الكنافة بتاعتي وانزلها في الصينية ولا في الطاسة شوية شوية. لسه هنتقل ايدينا عليها ونقعدها في الصينية كويس ونظبطها. تمام. مش باخد كمية الكنافة كاملة، يعني بسيب جزء عشان هغطي بيه الجبنة برضو، لاني لما هقلبها في الطبق الجبنة دي بتبقى سايحة فممكن تلزق في الطبق، انا مش عايزاها تلزق. انا هبدأ اهوت يعني اضغط على الكنافة شوية شوية بحيث ان انا افردها في الطاسة كاملة زي ما احنا شايفين. انا دلوقتي بفككها وبفرد، لكن ما ضغطتش لسه. كل ده للتفكيك عشان اخليها كاملة في الطاسة بتاعتي تغطي الارضية كلها زي ما انا عايزة.
باجي هنا معاكم انا خلاص يعني فردت الكنافه بالكامل، بجيب طبق وابدا اكبس بيه كده اهوت عليها، اضغط بيه جامد بحيث ان هي تبقى متساويه. تمام، زي ما احنا شايفين كده، وبضغط كويس جدا. انا كده ضغطت، يعني مش عايزه اضغط اكتر من كده. لو انا عايزه اضغط اكتر من كده هيبقى يعني تسويه للاحرف، بس ضغط عشان الاحرف تبقى متساويه عندي، ما تبقاش واقفه، ما يبقاش شكلها مش حلو. بس لكن في المنتصف والاجناب انا خلاص يعني ضغطت بالطبق كويس الحمد لله. عايزه اضغط تاني اهو. اجيب بعد كده خليط الجبنه العكاوي والجبنه المشلله ولا المشلشله. انا يعني الجبنه عندي يعني نقعتها ليله كامله في ميه عشان كنت جايباها فيها نسبه ملح يعني، وضربتها كمان يعني فتفتها عشان يعني اقدر اسحب الملح اللي فيها، وصفيتها كذا مره وبعدين حطيتها في التلاجة طول الليل. يعني كل ما اقوم عامله كده عشان تفوق يعني ما يبقاش فيها اي نسبة ملح خالص، لاني انا ما حصلتش الجبنة يعني ما فيهاش ملح. تمام، دي الطريقة الوحيدة اللي هي اقدر اسحب منها الملح، ان انا انقعها واغير لها المية كل ساعتين، وان انا احاول ان انا افككها. يعني انا فككتها وخلطت الجبنتين عشان ايه؟ يعني انجز وقتي لما اجي اعمل الكنافة، وبقطعها زي ما انتوا شايفين كده على الكنافة. قطعت كل الجبنة بتاعتي زي ما احنا شايفين بالظبط. الجزء اللي متبقي من الكنافه عندي اللي انا ما حطيتوش في الطاسه في البدايه خالص، زي ما قلت لكم ان انا خدت حاجه وبقيت حاجه بسيطه زي ما احنا شايفين كده مع بعض، برجع افرده فوق الجبنه. تمام، ليه بفرد بقى الجزء دوت فوق الجبنه ومش هضغطه؟ يعني افرده بالراحه خالص فوق الجبنه بقدر المستطاع، لان الجبنه عندي لما هتسيح وهاجي اقلبها في طبق التقديم دلوقتي لما نسويها مع بعض ممكن الجبنه وهي سايحه يعني تلزق في طبق التقديم. انا مش عايزاها تلزق في طبق التقديم ولا حاجه. تمام، وفي نفس الوقت الكنافه اللي اتحطت على الجبنه دي هي فيها سكر، السكر ده هيسيح وهيدي طعم للجبنه نفسها حلو جدا. دي الطريقه يعني بالظبط اللي هي بيعمل بيها اي محل حلواني شامي للكنافه النابلسيه او الكنافه بالجبنه. تمام، خليكم معايا. انا حطيت الكنافه على النار والبوتاجاز عالي عليها لحد ما اسمع صوت التكتكه بتاعتها ان هي بدات تستوي او الطاسه سخنت. بهدي النار عليها خالص وبغطيها بحيث ان هي تاخد اللون من تحت وتستوي كلها على البخار بعد كده زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. بدأت هي تتكتك فعلا من على الأحرف زي ما بوريكم كده. اللون اهوت يعني هتبدأ تاخد لون زي ما بشاور لكم بالظبط اهو، والتكتكة بدأت تحصل. هي كده هتبدأ يعني بتاخد اللون كليا من كل الاتجاهات. بوطي النار خالص عشان تستوي على نار هادية، وبغطي الطاسة بتاعتي تمام عشان تاخد وقتها في السوا. هي بالظبط من ساعة ما غطيتها دلوقتي هتاخد 20 دقيقة. ننتظر ال20 دقيقة ونرجع له. باجي هنا معاكم هي خلاص اتحمرت، الوش اللي تحت اتحمر وبقى تمام ومظبوط. بقلبها على طبق التقديم وادخلها الفرن الكهرباء 5 دقايق بالظبط عشان يستوي الجزء اللي فوق دوت. خليكم معايا. رفعت الكنافه اهوت من على النار وحطيت عليها طبق اللي انا هدخله بيه الفرن الكهرباء. تمام، هنقلبها سوا وندخلها بالظبط 5 دقايق زي ما قلنا الفرن الكهرباء. يلا بينا.
اهيت ما شاء الله شكلها طلع جميل جدا ومظبوطه. هندخلها الفرن الكهرباء 5 دقايق بالظبط، الفرن مش الشوايه، انا مش محتاجه الشوايه خلاص. خلينا بعد ما خرجت الكنافه من الفرن الكهرباء، هي بس انا ممكن الجبنه جت زياده معايا شويه زي ما انتم شايفين، جت زوايد بس بسيطه في الاطراف، وحطيت لها الشربات بتاعها المطلوب، ونكون وصلنا لنهايه وصفتنا. ارجو ان اكون افدتكم واكون عند حسن ظنكم، وما ننساش نضغط لايك وشير وسبسكرايب للقناه. شكرا.